طبيعي في المرحلة دي إن أنا أبتدي أفقد أشخاص حوالين مني، ده مؤشر صحي ما يخوفنيش. إزاي أعرف إذا كنت بحب نفسي ولا لأ؟ مش معنى إن أنا أحب نفسي إن أنا هبقى أنانية. إنكار الذات لا يتعارض مع حب النفس. لما الكتاب بيقول لي حب قريبك كنفسك، غالباً أنا محتاجة أبقى بحب نفسي عشان أعرف أحب قريبي. حب الذات أو حب النفس بيحصل بشكل تدريجي، مش بيحصل مرة واحدة لما بقرر أحب نفسي. لما بحب نفسي مش بسمح لحد يأذيني ومش بسمح لحد يهني. ليه؟ لأن أنا بقيت أحب روحي واحترمها واحترم حدودها. طبيعي في المرحلة دي إن أنا أبتدي أفقد أشخاص حوالين مني، إن لما ألاقي نفسي إن في أشخاص ابتدت تبقى مش مبسوطة من وجودي الجديد اللي بقى ليه متطلبات، ده مؤشر صحي ما يخوفنيش. أنا بحتاج أبقى مطمنة إن الأشخاص المسيئة خرجت من حياتي، وده واحد من الدلائل المهمة اللي بتقولي إن أنا ابتديت أحب نفسي.